أبي وملكي. حملت إرث أبيك وسرت على خطاه، فكما كان جدي الحسين رحمه الله كنت أنت قائدا معطاء صابرا مستبشرا ومحبا لأمتي، تحمل على كتفيك واجبا كرست حياتك لأجلي. تعلمت منك أن الشكر يزيد في النعمة، وأن محبة الناس مفتاح لقلوبهم، وأن القائد المخلص والذي يتفانى في عمله بكل عزيمة وإصرار. فكنت لنا قدوة للخلق الهاشمي المستند إلى تقوى الله سبحانه وتعالى. لقد نذرتني كما نذركم جدي الحسين رحمه الله لخدمة هذا البلد العظيم، فبإذن الله سأبقى وشعبك الوفي سندا لكم وعونا نخدم أرض المكتب.